Pas de soleil, pas de soleil, pas de منى هنا في الطوموبيل. ما تركبش اللور، غير قدام. الا لك الطوم طامو كترد على اللور كاع، كدير الموسيقى وكدير شعرها هنايا. اش كانت صغيره. Hi guys. استمتع. نقدو واحد الكيك، واول مرة صراحة نغدو من الدوش ديال باش تخرج من الدوش، donc غادي نحاولوا نقد كيكة عزية. اول مرة صراحة غادي نقدها، غادي نشوف كيفاش غادي تصدق. غادي نوري لكم مقادير les ingrédients داكشي الا بغيتو تقيدوهم ولا شي حاجه. يلا يلا، هيا بينا هيا بينا. هذا كاكاو، هذا كاكاو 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 هذا ديال البرتقال. نبقى غير نديرو مول حليب و صافي. هادشي اللي نحتاجو. بقى شحال ديال الدقيق حسب الخليط. هو ديال اخيرا ثلاثة ديال دوا. هذا شوية ديال الكراميل، ديال الكراميل. مزيانة. أنا فرجيتو من ياك. خايبين الكيكه كي جاتك؟ سخونة عليك، ولكن كي جات؟ زوين صراحه. زوينه، هي سخونه، خصها تبرد شويه. زوينه. من الداخل. هشيشه واعره. هشيشه. المهم صراحة قالت لي دابا، المهم هنزل. نديرو واحد la sirène ودعاء، ومن بعد غنجيو عند صحاباتي وغادي نحاولو نقادو شي حاجه. المهم نحاولو نخرقو شي حاجه. قلت له غادي نقادو بيتزا، فقلنا نقادو بيتزا، يجيو مع صحاباتي ونقادوها. دابا نديرو واحد détox، خليكم معايا نشوفو ال détox ديالنا. كيفاش؟ حنا طيز. صور امك. هاي تسجلات ياك، كتلقاي راه في اليوتيوب. علاش؟ اقسم بالله تضحك. اش كديري؟ نطيب بيتزا. لا، انت اش كديري؟ شوفوا. شنو المهمة ديالك؟ كنقطع الخضرة وكناكل نص الصراحه. دابا هذيك الدراسة قولي لي. لا لا، كديري ولا كتجيك؟ كتجيب. لا اصلا نشوفوا ايش كدير. تبارك الله.